فاحنا نجيب لك برضو اي حاجه ب 72 جنيه، لان دي حاجه ودي حاجه. يعني انت كسبت معانا في المسابقه عشان جاوبت على السؤال اجابه صحيحه. ماشي. لسه بقى نجيب لك ايه ب 72 جنيه؟ والله عايز اجيب علاج واجيب حته لحمه للعيال وبتاع يعني. 72 جنيه ما يقضوش الكلام ده كله. نعم. والله يعني 72 جنيه، انت كام سنه؟ نعم. 72. 72. طب عشان خاطرك هنضربهم في 2، يعني 144. هنجيب لك ايه ب 144؟ 44. ماشي. نجيب ايه؟ يعني حاجه اكل العيال، اكل فاكهه. ماشي. هو في واحد هناك اهو بتاع فاكهه وبتاع خضار وبتاع دنيا. ازاي حضرتك يا باشا عامل ايه؟ عايزين ب 144 جنيه فاكهه للراجل. 144. ب 144 هو نصيبه، ولا عايز اكتر؟ ماشي اللي تشوفه ساعتك يعني اي حاجه يعني. لا احنا قلنا 144 عشان حضرتك